جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. أنا بحمد الله وبشكره إنك رجعتي على البيت. هلأ برجع. إيه؟ إذا كنتي أنت ما بتفهمي كتير علينا، لازم قلك أنا كتير كتير زعلان منك. ما بدك تسأليني ليش؟ إذا ما بدك تقولي لي ليش أنا بقلك. أنت ليش رحتي وتركتيني؟ وليش رحتي من دون ما تخبريني؟ أنا كنت كتير قلقانة عليكي، وأنا كمان ما عاد حبيت شي من دونك. ما كنت عم أتسلى بألعابي ولا رفقاتي. يلا لشوف، وعديني إنك ما رح تتركيني أبداً. انتي بتعرفي قديش بكيت وقت رحتي من هون؟ طلعي علي وشوفي، عيوني تورمت من كتر ما بكيت عليكي. ليكي اطلعي. شوفي شوفي، أنا كم مرة اطلعت على صورتك وحكيت معك مشان ترجعي، بس انتي مو همك شي أبداً غير حالك. يلا الكل يجي لنتعشى. بيلو جيب معك أنهار. تعالي. استنوا، ما حدا يبرم صحنا حتى أنا إلكم. طيب ماشي، بس على القليلة قلنا شو في. أبداً أبداً. جاهزين؟ 1 2 3. Corn flakes؟ Corn flakes وحليب كمان. هي أكلة أنهار المفضلة. هي الأكلة رح ناكلها اليوم، مفهوم؟